حسن بن ناصر، رئيس خلية بوحسينة، كشت البيليك، الكازمات، وادي غنيم والسوافة. في المناسبة هذه نشكر إذاعة كنوز FM بعد جمعة من اللي تعدينا على تركيز الخلية، وأخيرا هيئة النجم الرياضي الساحلي. هذا الترخيص موجود، خذيته اليوم في الجلسة العادية للنجم الرياضي الساحلي باش نجم أمورنا قانونية ونجموا نخدموا على رواحنا، ونوعد هيئة النجم الرياضي الساحلي ولجنة الأحباء اللي راهو قدرة الله البركاجات والسرقة ما عادش تسمعوا بهم في بوحسينة وفي الكازمات، والناس كل كيف نخدموا اليد في اليد لمصلحة النجم الرياضي الساحلي. وشكرا مرة ثانية لكنوز FM. كنوز.